عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بدي أساوي دواء للصعلي كمان. حطيت هون بالتقلاية معلقتين بهيدي المعلقة سكر. هلا بدوبهم مساويين كراميل. يلا بس هلا بضيف 150 غرام حليب. بسم الله الرحمن الرحيم. جمد السكر وهلا بيدوب بس يسخن. يلا بغليهم وبرجع. هلا غلي الحليب وداب السكر وبضيف زبدة حيوانية. وهلا صاروا جاهزين، بس تشربوهم يعني بيكون سخن شوي مو انه بارد. 3 مرات باليوم، وان شاء الله ما بيضل فيكم شي للاطفال وللكبار، والعافية ان شاء الله. هاي طريقة تانية للصعلة يعني. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.